التدريب ديال تعلم تسيير لايفات هي واحد الحاجة اللي غن investir في راسي باش نتعلمها. علاش خاصك تتعلم تدخل لهاد التدريب هذا دابا قبل من غدا؟ علاش خاصك تدخل للتدريب ديال تعلم تسيير اللايفات؟ حيت ال live اختي بحال محلك، هذاك ال live ملي كتفتحيه كتحلي واحد المحل. ملي كنحلو حنا واحد المحل، ملي كنحلو واش كنحلو هكاك عشوائي؟ واش كنحلو كنبقى نشوف في الناس اللي دايزين خصهم يدخلوا عندي؟ الا ما كنتيش عارف كيفاش تسير هذاك ال live ديالك، كون اكيد ما عمره غيبقى يستمر معاك. كون اكيد انه ما غيدخل عندك حتى شي واحد. كون اكيد انه راه ملي كتحل live راه تيك توك كيدير معاك واحد الواجب. الا كنتي انت غير مؤهل انك تستافد من داك الواجب اللي كيدير معاك تيك توك، ما عمرك غتطلع هذاك ال live وما عمرك غتستافد من داك ال explore اللي كيعطيك التيك توك في الاول. ملي كيكون عندك واحد ال live غتفتحو اول مرة، راه كيكون عندك واحد ال explore خاص بك انت كيشجعك فيه تيك توك باش تبقى مستمر في دوك اللايفات. واش كتعرف تبلوكي ناس اللي كيعطوك تعاليق سلبية اللي غيطيحوا لك ال live؟ واش كتعرف تقدم واحد المحتوى في ال live ديالك؟ واش كتعرف دير واحد التصوير زوين كتبين فيه السلعة ديالك، اولا كتهضر على واحد المحتوى ديالك بواحد الشكل زوين اللي غادي يخلي الناس يبقاو معاك في داك ال live ويطلعوا لك العين؟ هادشي الا ما كنتيش كتعرف راه ما غتقدرش تنجح ال live ديالك. هداك الشيء علاش خصك تدخل للتدريب ديال تعلم تسيير اللايفات. كنعلمك فيه كيفاش ت présenter في ال live ديالك، كيفاش تصور، كيفاش تحل الكاميرا ديالك في واحد الواجهة مزيانه مثيرة للانتباه باش الناس يبقاو معاك. كنعلمك كيفاش تقاد ال paramétrage ديالك، كيفاش تفلتري اولا دير تصفية لهذوك التعاليق كما بغيتي انت. انا بغيت واحد التعليق سلبي ما بغيتش الناس يقولوه ليا، كنعلم تيك توك انه خصو يطير هذاك التعليق. ولا بغيت نفلتري هذاك التعليق، شنو؟ واش نفلتريه ومولاه يتبلوكا ولا ما يبقاش يكتب اولا شنو خصني ندير؟ كنعلمك كيفاش دير جولات، كيفاش تقاد هذوك كيفاش شنو هي الوينه، شنو هي انني ندير واحد ال compte à rebours في الكيستات، كيفاش نطلع هذوك الكيستات، كيفاش نهبطهم، كيفاش نحيد ال mute لشي واحد، كيفاش نحيد ليه ال bloc مثلا الا غلطت مثلا طلعت مع شي واحد جولة كيفاش نهبطو. مثلا كنت انا خدام في ال live ديالي عادي، تصيفط لي شي واحد مثلا واحد الجولة، غلطت مثلا قبلتها وبغيت نهبطو، واش كنبقى نقول ليه هو هبط وفلان هبط وفلان هبط؟ ما عمرو غادي يهبط. راه une fois كيشوف انه انت مضطرب ومحتاج انه هو يهبط غيبقى يضحك عليك. اذا كيفاش انا نمشي طرن نكليكي على دوك ال box تمايا طرن غنهبطو راسي وغنكمل ال live ديالي عادي؟ كيفاش ملي نطلع شي حد guest نهبطو بوحدو؟ كيفاش ما نقبلش اي واحد في ال guest؟ كيفاش الا بغيت انا ما يصيفط لي حتى شي واحد جولة نعرف ال paramétrage فين نمشي باش ما يصيفطوا لي كاع الناس جولات مثلا، او لا يصيفطوا لي غير الاصدقاء هما اللي يصيفطوا لي مثلا جوله؟ هذا الشيء راه ما يمكنش تعرفوه بوحدكم. هادشي راه ما يمكنش تعرفوه بوحدكم. ال live ديالك راه كله paramétrage، كله مميزات. هنايا هاد الدار ملي كتفتح انت جالس شنو كيكون فيها؟ هادو اللي كيكونوا عندك هنا فيهم ارقام والوان شنو هما؟ هاد البلاصة اللي فيها la ligue و top 80 de la ligue مثلا شنو هي؟ هاد القلب اللي كيعطيك هنا شنو هو؟ هذيك العين ودوك جوج دويرات اللي حدا العين شنو هما؟ لتحت هاد الريوس هادو شنو هما؟ هاد الستيلو السحري شنو هو؟ هاد السهم شنو هو؟ كل حاجة في هاد ال paramétrage ديال ال live ديالك الا ما كنتيش كتعرفها راك كتحل واحد الباب اللي ما كتعرفش اشنو كدير انت، كتجي طرن كتسد. عاد جي التقييدات اللي كيجيوكم، كيفاش نتعامل مع داك التقييد اللي كيجيني، هذاك التقييد اللي كيجي كيفاش نتعامل معاه، كيفاش نصيفط واحد الطعن للتيك توك، اشنو خصني نعزل، شنو الجواب اللي خصني نعزل انا باش يقبل لي التيك توك هذاك الطعن ديالي ويعطيني approuvé. ماشي كيجيني انا واحد المشكل وكندهشر ونبقى نشوف في l'écran عندي انايا وكنطيح ال live. اكثر حاجة خايبة كديروها في اللايفات ديالكم هي ملي كيجيك شي انتهاك وكطفي ال live ديالك. راه خاصك ملي تكون في ال live تقدم الطعن، ولكن الاكثرية ما كتعرفوش هادشي. هادشي هو اللي غادي تعرفوه وغنخدموا معاكم وغتوليو تعرفوه الا دخلتوا لتدريب ديال تعلم اللايفات، تسيير لايفات، باش كتكونوا دائما كتحافظوا على l'explore ديالكم في اللايفات. كنتمنى نكون شرحت مزيان. فيه des appels vidéo اللي كنشرح لك فيها شنو كاين، فيه كنحضر معاك في داك ال live ديالك وكنوريك شنو كاين فيه. هذاك ال live كنحضر معاك فيه وكنعطيك اسئلة وكتمشي انت كتطبقها في ال live ديالك ديك الساعه. فيه بزاف ديال الامور اللي كتعلمها، فيه فيديوهات اللي كنصيفطهم لك في الجيميل ديالك وكتخدمهم وكنبقى نخدمهم معاك انا. تدريب فيه تقريبا 3 ديال الاسابيع كتخرج منهم قادر تخدم ال live ديالك 100%، ما كتبقى محتاج حتى شي واحد. كتكون عارف ال signalement شنو هي، كتكون عارف الا سينيالك شي واحد شنو، كتكون عارف انت كيفاش الا جاك شي signalement كيفاش تتعامل معاه. كتولي شخص واعي حال live، عارف كيفاش كيخدم اللايفات ديالو. فاهمين؟ كنتمنى نكون شرحت وفيت.